بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوق. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا الجرافسات ديال بريزونطاسيون سيبور إكزيرسيس. يعني هنا قال لك هنا باركوز أوتوماتيك et il réalise un perçage et revient en position initiale. Il est mis en mouvement par deux moniteurs, l'un pour gauche et l'autre pour la montée et la descente des forêts. Les positions extrêmes sont déterminées par deux capteurs de position. L'ordre de départ est donné par le bouton poussoir. قال لك هنا زعما كاين هاد البيرسوز اللي كتعقب هاد، يعني هنا الفوري هو هذا باش كيتقب موندين فوري، هذا هو التعقيب. هذه لا كولون بلاص اوزيناج، بلاصه اللي بغيتي البياسه تحط هنا وتقب بها. بورت بروش هذا مونيتور بروش، موتور بروش، الموتور هنايا المحرك بروش، هذا محرك ديال هاد البروش هادي، ومحرك ديال هاد الفوري هذا التعقيب هذا. موتور مونتي ديسونت، هذا الموتور كيطلع وكيهبط. كابتور دو بوزيسيون، هذا كابتور بوزيسيون، هذا كابتور عاوتاني دو بوزيسيون. شحال من كابتور عندنا؟ واحد جوج. هذا بوطون بوسوار مارش، من هنا كتخدمها. perceuse automatique première version. Lorsque la pièce d'usinage est en place، يعني قالك ملي كتكون البياسة هنا في بلاصة ديال البياسة اللي بغيتي تقب، l'opérateur lance le cycle par action sur le bouton poussoir. La broche se mise en rotation. يعني قالك اللي بغيتي تقب شي بياسة كتحطها هنايا وكتوريك هذا البوطون بوسوار مارش، يعني باش تخدم لك هاد البيرسوز. لا مارش ديسونت جيسكا كابتور بي، يعني هادي غتنزل حتى الكابتور بي ملي غتورك على مارش. هاد البيرسوز هادي غتنزل حتى لهاد الكابتور، غتوشي هاد الكابتور بي، غتنزل حتى الكابتور باش تقبل لك البياسة. La machine descend jusqu'à la broche se mise en rotation. La machine descend jusqu'à capteur B، يعني هاد الماشين jusqu'à capteur B، puis remonte pour s'arrêter en capteur H. capteur H يعني غتطلع عاوتاني هاد ملي غتهبط بحال هكا غتوشي هاد الكابتور، غتورك على بوطون بوسوار. هاد التعقيب غيتوشي هاد الكابتور هذا، غيمس هاد الكابتور هذا، من بعد غيطلع باش يتوشي هاد الكابتور هذا. دابا هذا هو الكرافسات ديالها، مفهوم؟ دابا عندنا هنا سيدي ايطاب انيسيال، الاولى واحد، ايطاب مرحله اكسيون هنايا سيغ بوطون بوسوار، يعني غتورك على هاد البوطون بوسوار. غدير هنايا ايطاب عاوتاني مرحله، وغدير قدامها اكسيون، هنا عفوا ترانزيسيون، هنا ايطاب ترانزيسيون اكسيون سيغ بي، يعني اكسيون سيغ بي غتورك على البوطون بوسوار باش تخدم هاد البيرسوز. رقم 10 مرحله، يعني ايطاب مارش بروش ديسونت بروش، يعني مارش بروش، يعني هاد البروش هادي، هاد البروش فين هي البروش؟ البروش راه هي هادي، هاد البروش غتخدم مارش بروش، يعني وركتي على هادي ها هي مارش بروش. ديسونت بروش، هاد لا بروش غتهبط، غتهبط بروش في ترانزيسيون بروش اون با، يعني هاد التعقيب الى الاسفل. 20 مارش بروش، يعني راه باقا كتقب في البياسة. مونتي بروش، ملي غتقب اش غدير؟ غتطلع مونتي بروش. في ترانزيسيون بروش اون هو، يعني بروش اون هو، يعني هاد البروش غطلعات صافي. من بعد ايطاب انيسيال عاوتاني مرحله عاوتاني، وغتبدا عاوتاني دير مرحله واحد، ايطاب واحد، ترانزيسيون اكسيون سيغ بوطون بوسوار، يعني غتورك على هذا.
اش غدير؟ غتوريك على فوطون بوسوار باش تخدم هادي. رقم 10 مرحلة يعني إيطاب مارش بروش، يعني هادي ستعمل، هاد البروش ستعمل، غتخدم ملي غتوريك عليها. ملي غتعمل اش غدير؟ دير سونت بروش، يعني غتنزل هاد البروش هادي، غتنزل في غتنزل، غتنزل غتنزل لتحت برو في ترانزيسيون بروش اون با، يعني هادي راه كاينه لتحت، نزلات لتحت، سايره كتقف دابا، كتقف في البياسه. رقم 20 ايطاب مرحله مارش بروش، يعني البروش راه خدامه كتقف. وفين لتحت مونطي بروش، ملي غتسالي اش غدير؟ مونطي بروش غطلع هاد في غطلع في الترانزيسيون بروش اون هو، يعني هادي غترجع عاوتاني الفوق، الفوق هو هي الفوق. ومن بعد غاتجيني ايطاب انيسيال تبدا تعاود فيها مفهوم دابا. دونك هذا كان واحد الكرافسات ديال واحد البيرسوز اوتوماتيك. كنتمنى هذا الفيديو يعجب الناس، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، كل عام وانتم بخير. Exactement comme ton arrière-grand-père quand il avait ton âge. Il apprit à son fils le secret de la sagesse dans le temple de son ancêtre. Mais les forces du mal détruisirent ce temple. Chacun d'eux pensa que l'autre avait péri. 15 ans plus tard, ils sont de nouveau réunis. Et ils affrontent ensemble de nouvelles épreuves. Son fils a grandi. Je ne suis pas comme mon père, je ne fais pas du kung-fu. Je suis de la police et je suis là pour faire ce que j'ai à faire. Je m'appelle Ken. On a besoin de moi. بعيد شوي. بعيد مزيان دابا. خصك تقرب. دابا ستيفن سيجل ياك. والله صافي.